يصونها تحدثوا حتى ويكون خوك الرابع والرجلة تحضر سوايع. وشو هو la beauté في la musique تاعنا؟ C'est quelqu'un qui chante bien, peu importe son nom de famille ولا منين جا ولا هذا موش ولد بلاد ولا موش telle famille. يدوم هناكم والفرح يكمل والقلوب معاكم، آه يا عزيزي آه. عيشوا أجواء الفن الجزائري مع البرنامج الموسيقي جو ميوزيك لايف برعاية جيزي.